السلام عليكم. في هذا الفيديو غنحاولوا نتعرفوا على واحد اللياوت من اللياوت اللي مهمين، اللي هو الكارد لاyout. هاد الكارد لاyout يعني بيان سور لي لاyout عادة كيخليونا نعرفوا كيفاش نورغانيزيو لي كومبوزون فاش في البانو ديالنا، شنو هي الطريقة باش ننظموا لي كومبوزون فاش في البانو، يعني التنظيم كيفاش نحطهم. مي هاد اللياوت فيه واحد الميزه انه ما كيتافيشاوش لي كومبوزون ديالو كاملين على فوا. يعني بحال دابا الا كان عندي 3 ديال لي كومبوزون ولا 4 في هاد الكارد لياوت، الا كان عندي واحد 3 ولا 4 ديال لي كومبوزون في واحد الكارد لياوت، راه ما تيافيشيش لي 3 كومبوزون على فوا، تيافيشي واحد. وهنا تيبقى لنا لافيشاج ديال لي زوطخ ياش كومبوزون على شوا حنا كنحددو فوقاش باغيين نافيشيو الكومبوزون فلان. يعني بحال اللي كنحاولوا انه هذوك لي كومبوزون اللي عندنا كنبقاو ماشيين ما بين نقدو نافيغيو نافيشيو، نحاولوا نكتبوا لا كوموند ولا نديرو ابيل لا ميثود اللي تخلينا افيشي الاول كونترول عندي في البان ديالي، ولا نقد نافيشي اخر واحد، ولا نقد نافيشي سويفون ديال هذاك الكونترول اللي هو مافيشي عندي، ولا البريسيدون ديال هذاك، ولا الكونترول اللي هو اللي كاين افون من الكونترول اللي ديجا مافيشي. بمعنى كما لو انه عندنا layout هو في حد ذاته تيكون كونتينر، يعني هو كيحتوي حتى هو دي زيليمون. دونك يعني كيحتوي دي زيليمون مي ما تيافيشيهم ليش كاملين. كنافيشي واحد كيبدا لي باول اليمون حطيت، في الكونتينر ديالي، كيبدا لي باول واحد. مي لي زوطخ كيافيشيوهم لي ملي ندير ابيل باغ اكزومبل لا ميثود نيكست كيافيشي لي سويفون ديال الاول، كندير ابيل عاوتاني نيكست كيافيشي لي ثالث واحد. دونك ولا كنقول له باغ اكزومبل فيرست يعطيني اول اليمون. دونك هنا سويت حنايا في لا بروغراماسيون ديالنا اللي كنحددو كيفاش شكون هو الكومبوزون اللي بغيناه يافيشيو. غنحاولوا نديرو واحد المانيبيولاسيون نشرحوا فيها هاد الكومبوزون اون ديتاي. نحاولوا هنا بحال اللي عندي نحاولوا نبروغراميو هاد لا فينيتر هادي. هنا في هاد ليكزارسيس عندنا 3 بوطون، مي كما كنشوفوا باين لي جوست بوطون واحد. دونك الهدف ديالنا ملي كليك على هاد البوطون يبان لي البوطون سويفون، يعني يبان لي البوطون الجاي. عاوتاني ملي كليك على البوطون الجاي يبان لي البوطون سويفون. هو كيدير سيركولير، يعني اون فوا كيوصل لاخر كومبوزون وقلنا له نيكست غيرجعني لاول كومبوزون. دونك حنا في هاد ليكزارسيس غنحاولوا نخدموا لا فونكسيون نيست، مي باغاي على حساب الكال اللي عندكم تقدروا تخدموا لا فونكسيون. كاين عنده لاست، كاين عنده فيرست، كاين عنده ياش بريفيوز، كاين عنده وعنده نيكست من هادو. دونك غنحاولوا نبداو نبروغراميو هاد الانترفاس ديالنا. غنديرو هنا هكا نكريو الفونيتر ديالنا، نديرو جي فريم اف ايغال نيو جي فريم، غنعطيوها هنا competence center point ma. غنديرو f point set visible true باش لا فونيتر تبان لنا. غنديرو f point set باغ اكزومبل نديرو سايز ونحدو لا طاي ديال الفونيتر ديالنا باغ اكزومبل 500. غنحاولو نريكوبيريو البانو كونتونور اللي ديجا اسوسيي الفونيتر ديالنا اللي هو كونتينر. نديرو كونتينر باغ اكزومبل هكا ايغال اف بوان جيت كونتينر. دونك كي جيت كونتنت بين ريكوبيرينا دابا البانو كونتونور اللي اسوسيي الفونيتر ديالنا. ابري هاد الكونتينر اللي عندنا باغ ديفو عارفين حنا ان اللي اوت ديالو هو عباره على بوردر لياوت. حنا باغيين دابا نخدمو بالكارد
لي اوت، نديرو هنا نكري واحد لوبجي دو تيب كارد لي اوت، غنقول له كارد لي اوت هكا، كارد لي اوت نسميوه ايغال نيو كارد لي اوت. دوك حنا كرينا كارد لي اوت ديالنا. غنحاولوا نديفي نقولوا ان الطريقه باش نورغانيزيو لي كومبوزون كاش في الكونتينر اللي هو البانو اللي افيكتي بار ديفو الفينيتر ديالي غتكونوا اون كارد لي اوت. غنقولوا هنايا f.set layout ونعطيهم بارامتر ديالو كارد لي اوت. دونك دابا حددنا انه لورغانيزاسيون ديال لي كومبوزون فاش في البانو اللي اسوسي الفينيتر ديالنا غتكون اون f.set layout، ماشي f راه container.set layout. دونك هنا نديرو container.set layout لان البانو باردون ليكزومبل اللي كنا فيه هو هذا. دونك هنا غنقولو هكا container.set layout card layout، يعني container هو البانو اللي شونجي له ماشي الفينيتر. دونك دابا غنحاولو نكرييو 3 جي بوطون. غنكرييو جي بوطون الاول هكا b1 ايغال نيو جي بوطون هكا. درنا جي بوطون ايغال نيو جي بوطون، غنعطيوه ليتيكيت ديالو باغ اكزومبل نسميه هنا بوطون واحد. كرينا البوطون الاول، غندير كوبي كولي باش نكريي لي زوطخ بوطون. بوطون 2 B2 B3، هنا ندير لها B2 و B3. دونك غنحاولو هاد لي بوطون ديالنا ناجوتيوهم فين في الكارد لياوت ديالنا، ناجوتيوهم في الكونتينر ديالنا. دونك غنقولو له كونتينر بوين اد B1، مي كاينه واحد الخاصيه هنا نحاولو ندير عاوتاني ناجوتي الثاني كونتينر بوين اد. اجوتينا دابا B2، اول واحد كناجوتيه هو اول واحد غيكون فيزيبل، والثاني هو ثاني واحد. يعني دابا السويفون الترتيب، يعني اول واحد غيبان ليه هو B1. انا مشيت قلت له النكست ديالو غيبان لي B2، الا قلت له لاست غيقول لي اخر واحد اللي هو B3. دونك هنا الترتيب هو الترتيب ديال لاجو، الترتيب اللي عندنا ديال هاد لي كومبوزون هو الترتيب باش اجوتيناهم. دونك دابا الكونتينر حطينا فيه هاد لي كومبوزون ديالنا. غنحاولوا المرحله الاولى اكزيكوتيو هادشي هذا، نشوفوا شنو غيبان لنا. غنديرو نيو كارد لاyout هكا بوان فيغول اكزيكوت. دونك باننا لا شفنا هكا يبان لي بحال اللي كما انه خدا ياش لا ديمونسيون ديال لا فينيتر كامله، مي انا جو كليك ما كيتبدلش لان اصلا ما بروغراميناش بوطون كليك، ما قلنالوش من فونكسيون يعيط لها. مي كتلاحظوا انه بان لي جوست البوطون الاول وخا حنا اجوتين لي 3. دونك هنا هاد الكارد لاyout عنده هنا واحد البارامتر اللي هو كتقول له اكس ايغريك، يعني الكومبوزون ديالك غاديبلاصا في البانو ابارتير من شنو بوزيسيون. ندير له 100 باغ اكزومبل 100. دونك هادو هما اكس ايغريك. دونك نيكزيكوتي هاكا. دونك هو عطاني هنا 100 وهنا 100 اللي نتبهتيو، هنا 100 وهنا 100. دونك هما لي مارج ديالنا 100 100 100 من هاد الجهه 100 من هاد الجهه. دونك غنحاولوا انه نبروغراميو لي بوطون ديالنا. غنديرو لا كلاس ديالنا نقولوا انها امبليمنت باش نديفلوبيو جوست ميثود وحده امبليمنت اكسيون ليسنا باش نبروغراميو لي ميثود ديالنا. نكليكي على هادي اد اونيكمون ميثود. دونك هنا لا ميثود هي اكسيون بيرفورمانت. دونك في هاد المرحله هادي نقد نقول له كونتينر. ما تلاحظتوا ان كونتينر ما عرفوش علاش، لانهم ديكلاري لوكال. غنحاول الكونتينر ديالنا ديكلاريه جلوبال. هنا كنترول في هكا. دونك غنمشي لهنا غنقول له كونتينر بوين، نقد ندير له هنا نيكست، يعني كونتينر بوين. دونك نيكست هي فونكسيون خاصه بلي كارد لاyout. غنمشيو نديرو كارد لاyout ديالنا هو هذا، نديكلاريوه جلوبال. كارد لاyout جلوبال ها هو.
فيرمي هادي باش يمكننا نستافدو منو. دوك غنقول له كارد لي اوت ديالي بغيت نشوف لي كومبوزون سويفون. دونك هنا نقول له كارد لي اوت بوين ياش نيكست ونعطيه يعني ليليمون سويفون اللي كاين فين في كونتينر. بحال اللي كنقول له شكون هو السويفون اللي عندي، حنا شكون هو اللي مافيش لنا باغ ديفو هو بي 1. شكون هو السويفون ديال بي 1 هو بوطون 2. شكون هو السويفون ديال بي 1 اشاك فوا غنكليكي على شي بوطون غيمشي يدير لي غيافيشي لي السويفون ديالو. ما نساوش بالسويفون ديال بوطون 3 راه هو بوطون 1 حيت هو كيديرها سيركولير اوتوماتيكمون. دونك غنحاولوا مي بيان سور هنا غنقدروا نستافدوا كاع لي ميثود اللي عندي. كارد لي اوت بوين كاين لاست كاين فيرست كاين بريفيوز دونك وكاين نيكست. هما لي ميثود اللي اساسيين كلهم نقدروا نستافدوا منهم. دونك غنرجع ليكزامبل ديالي شنو عندي باش نيك بعدا خصنا ناسوسيو هاد لاكسيون بيرفورمد من لي بوطون ديالنا. غنقول له بي 1 بوين اد اكسيون ليستنا. دونك بويسك انه لا فونكسيون اكسيون بيرفورمد كاينه في لوبجي كورون دونك خصنا نديرو له 10. غنقول له بي 2 بوين اد اكسيون ليستنا نديرو له 10. عاوتاني بي 3 بوين اد اكسيون ليستنا ونقولوا له 10 بما ان لا فونكسيون حيت لا كلاس ديالنا كتامبليمونتي اكسيون ليستنر وفيها كاينه لا فونكسيون اكسيون بيرفورمانت. يعني كارد لي اوت كيخليني نشوف كومبوزون واحد بارمي لي كومبوزون اللي اجوتينا في الكونتينر. دونك كنشوفو باغ ديفو اول واحد مي الا بغينا نافيغيو في لي كومبوزون كنستعملو لي فونكسيون لي بريديفيني في الكارد لي اوت اللي هما نيكست و لاست و بريفيوز و فيرست. اكزيكوتي ونشوفو الريزولتا. دونك هنا عندي بوطون 1. بوطون 1 هو اللي مافيشي نكليك بان بوطون 2 لانه هو نيكست دو بوطون 1. نكليكي بان بوطون 3. نكليكي ماشي لابد انني ناجوتي دي بوطون نقد ناجوتي اي كومبوزون بغيت وندير كاع كاريمون دي بوطون بلاصه واحده اخرى ولا نشونجي ليليمون اللي مافيشي. تشوفوا لافيشاج شونجمون كيفاش كتكون ليجي يعني ما كنحسوش انه كاينه شي شارجمون لوغ ولا شي حاجه. علاش؟ لان ديجا الكونترول كاع ديجا اجوتي ما كتوقعش موديفيكاسيون في الفينيتر ديالنا. دونك كنتمنى ان هاد الشرح ديال الكارد لي اوت هو بارمي لي لي اوت اللي مستعملين بزاف. كنتمنى الشرح يكون واضح لهاد اللي اوت هذا. بيان سور ما تنساوش اللي عنده شي اسئله يقدر يطرحها علينا فاش في لي كومونتير. وبيان سور ما تنساوش حاجه واحده اخرى انكم تفيزيتيو السيت ديالنا competence center.ma. والسلام عليكم.